الحاجة، السؤال تاعنا في هذا البرنامج، المأكولات والثمار والمأكولات والخضر أيضا اللي مذكورة في القرآن الكريم. كاين بزاف وليدي، كاين بزاف، منها كاين التين والزيتون. كاين اليقطين، كاين.